عندما يعني يركب البحر ويكون في مسافة قريبة كما تفضلتم، نعم. يكون القصر في حقه واجبا أم نعم رخصة؟ نعم، القصر واجب. هذا تأصيل مسألة نعم. القصر متى يكون واجبا تقدمت. لكن قصدي البحر، يعني هل هو فقط مجرد رخصة لأنه لم يقطع المسافة؟ لا، هو سفر، هذا سفر. نعم. يصدق عليه أنه سفر. نعم. وبالتالي تترتب عليه أحكام السفر. فمن رأى من العلماء أن القصر واجب فإنه يرتب على ذلك، يفرع وجوب القصر. ومن رأى أن السفر رخصة غير واجبة، نعم، فإنه يفرع أيضا هذا الحكم الشرعي. جميل.